اليوم عرض عليا واحد السيدة غادي نمشي معاها بال bateau ديالها وغادي نمشيو لواحد الجزيرة في وسط البحر. دابا غادي نتوضاو ونبداو باهم حاجة اللي هي الصلاة باش نهارنا يدوز زوين. استعملت واحد l'application قالت لي بانه القبلة من هذه الجهة، فغادي نفرشوا ونبداو نصليو. دابا كنستناها تجيب لي غير الفطور باش غادي نفطروا. هاد السيدة اللي عارضه عليا déjà معاها 7 ديال الناس، فدوك ال7 ديال الناس الاخرين هما اللي مخلصين كلشي. عندنا اتاي وعندنا عصير وعندنا اومليت وعندنا الباكيت. الفطور كامل اللي كتشوفوا ب 0 درهم، كلشي على حسب السيدة اللي عارضه عليا مسكين. صافي الخوت، دابا كاع الناس اللي غادي يمشيو راهم واجدين. What language is it what you speak? Moroccan language. Moroccan. Ah, okay. Yeah. I was guessing some Arabic. Moroccan. Yes, yes. Yeah. Speak French like yes, of Un course. peu. Un peu. ما شاء الله. But ما شاء الله. ما شاء الله. الحمد لله. You come with us? Yeah. You bring your swimsuit? Yeah. المهم الخوت دابا غادي نتحركوا، هما كلشي واجد. هو الموتور اللي غنمشيو فيه غادي يدينا للمرسى دابا. معايا واحد السيد من الجزائر. جزائر جزائر جزائري. قسنطينة. تهضر العربية؟ J'ai tout oublié. Ça fait longtemps. معايا جزائري وغادي نمشيو للرابط Island اليوم. هذه هي السيدة اللي غادي تدينا، هي اللي منظمة كلشي، هي اللي عارضه عليا. Phone is okay. هنا غادي نديرو السمية ديالنا، Name. Date de naissance. Nationalité, next. Okay. احنا غاديين كاملين بينا. ما شاء الله. ما شاء الله. What's your name? My name's Yaima. جايما. Yaima. يايما. Yeah. What's yours? يوسف. Yusuf. Yusuf. Okay, that's easy. Look at the motor. Yeah. Finally يلا وصلنا دابا الخوت واحد البلاصة ماشي عادية نهائيا. شو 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 شو, شو. يا سلام، هذه اول نظره وكيبان لي داك الشيء ناضي، وغادي نهبطوا وغادي نبارطاجي معكم البلانات كاملين. غيعجبكم هذا الشيء بزاف اصاحبي. واو تبارك الله ما شاء الله. واو واخيرا يلا وصلنا دابا من بعد 20 دقيقة. غادي نبارطاجي معكم اجواء هنا كاملة، حياة سعيدة صراحة. تخيلوا معايا هذه الرحلة مقيومه عليا ب 0 درهم. انا كنبارطاجي معكم الحقيقة باش نقول لك انا خلصت 300 درهم ولا 400 درهم ولا 500 درهم باش غادي نمشي معاهم ونكذب عليك. لا لا لا، نجيك الحقيقة، انا ما مخلصت حتى دورو، 0 درهم. مخلص 70 درهم ديال البلاصة فين ناعس، صافي خلصت 70 درهم، بقيت تما واحد 3 ايام. السيدة عرضات عليا قالت لي غادي تمشي معانا لواحد الجزيرة مع واحد السياح، هما déjà غاديين déjà مخلصين، كاين البلايص، يلا تمشي معانا. ها هما الشباب عاد هابطين. الصراحة انا والله ما عارف شنو غادي نديرو هذا النهار. ها هما هنايا جابوا الماكلة، هادو الرجلين ديال الدجاج، الكلاب، هنا كاين الخضرة، هنا كاين الماكلة، déjà جايبين معاهم الماكلة، جايبين كلشي. غادي نشوفوا هذا النهار كيفاش غادي يدوز. فمازال كاين الجزء الثاني، فإلا بغيتو الجزء الثاني ديال هذه الرحلة كاملة خليو لي في الكومونتيرات، بغينا الجزء الثاني وغادي نلوح لكم الجزء الثاني اليوم. فباش ما يجيش هذا الفيديو طويل، داكشي علاش قسمته على جوج اجزاء. فإلا بغيتو الجزء الثاني خليوها لي في الكومونتيرات. السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي ما كتعرفينيش، فانا يوسف، وقررت ندير هذه المغامرة ب auto-stop ونسافر حول العالم ب auto-stop ونسافر باقل التكاليف. فإلا عجبك المحتوى ديالي ما عليك تشجعني وتخلي لي شي like وشي commentaire زوين.